السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. كنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم وعلى المتابعة ديالكم، كنشكركم. اليوم ان شاء الله بغينا نصيبوا لكم واحد الشهيوه دايزه الكلام، واول حاجة غنصيبو هي غنصيب لكم معقوده، ولكن معقودة واحد معقودة مختلفة ولكن كتجي مقرمشه ورائعه. وهاد المعقوده كتصيب بالبيض و هذا ديالها باش غنوريكم داكشي كيجي زوين. بالنسبة وغادي نديرو معاه المقدمة ديالها la dinde بالبيض والبصله، ولكن حنا ما غاديروش مع البيض، غنديرو غير مع البصله. ولكن غادي فما نطولش عليكم بزاف. الا كنتي اول مرة كتابعني ما تنساش واحد ال like ومتابعة و partager الفيديوهات مع الاصدقاء ديالك، وشكرا لكم بزاف دائما، شكرا لكم بزاف. خلينا نبداو. اول حاجة كي قلت لكم هنا درت البصله قطعتها طريفات كي كتشوفوا. هنا درت البصله الحمراء والربيع والملحه. دابا عندي 15 درهم ديال la dinde. La dinde شي حاجة زوينة كي كتشوفوا. غنخويو هنا، بسم الله، على هكا. كان عندي في الفريغو كان جامد شيرات. عرفتي كيجي هاد la dinde مع البصله كيجي واحد المذاق، كنتمنى تجربوا وتقولوا لي في التعليقات كي كيجيكم. عرفتي راه كيجي واحد البنه ناضي. المهم دابا نحركو هاد la dinde ديالنا مع البصله مزيان ونخليوه يسخن حيت راه كان في الفريغو. نغطيو عليه. وبالنسبة لهنا كي كتشوفوا هذه بطاطا هي اللي غادي نصيبوا بها المعقوده ديالنا، ولكن كي قلت لكم غنصيب لكم واحد المعقوده في حله جديدة، واحد الطريقة واعرة كتجي مقرمشه وواعره وغتعجب الدراري الصغار والكبار وغتبقى ديروها دائما. فدابا غنوجدوا ان شاء الله la dinde، ومن بعد ما غادي طيب تسلقنا بطاطا غنخليوها تبرد باش غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصيبوها. فغنضرب واحد شوية ونرجع لكم. المهم الاخوان كي كتشوفوا دابا راه la dinde راه طاب مع البصله والربيع. المهم جا داكشي هو هذاك بلا ما نعاود لكم، هانتوما شوفوا تبارك الله. المهم دابا غنحتاجو خرقوم واحد شوية من الفوق بحال هكا، هي شوية. نحتاجو شوية البصله، البصله هي ضروري، نحتاج واحد شوية بحال هكا. الكمون حتى هو حبوب، ولا بغيتو ديروا التحميره كي داكشي تيبقى لكم الاختيار ديالكم. المهم هي كتجي هكا احسن. حركوا داكشي مزيان. عرفتي غير تجي بصله معسله. واحد la dinde انا خديتو اصلا فيه فلفله وداير ليه هذيك la sauce ديالو داك المايونيز كيجي رائع. قطعوه بعدا حيت هو راه كان كبير، طريفات يطيب لنا دغيا، حيت لا خليناه طروفه كبار ما غيطيبش دغيا. اللهم قطعوه طريفات صغار باش يطيب لكم مزيان. وهاد البصله ركزوا ليه على البصله الحمراء، راه كتجي واعرة احسن من الاخرى من البيضاء. هاد الحمراء حتى الا بغيتو ديروها حتى مع الطون كتجي زوينة. المهم دابا نخليو هادشي هذا يطيب على خاطرو، نقصوها على البوطه صافي، نخليو هادشي يطيب. ودابا غادي نشوفو بطاطا واش تسلقات لينا، غنقلبوها بعدا، نديرو الموس صافي تسلقات. المهم هي راه خصها تسلقين السلقه، فهمتيني، غير السلقه باش دابا غادي نخليوها نحيدو لها هاد ديالها القشرة ديالها، وغنديروها في الماء تبرد عاد ديك الساعة باش نحكوها. المهم ونرجعوا لكم خوت. المهم داكشي اللي في المقله راه طاب، انا نوريكم تبارك الله داكشي جا يا سلام سوبر. هانتوما نوريكم داكشي، هانتوما شوف هذاك الشيء واحد البنه دايزه الكلام. المهم دابا غنوريكم البطاطا راه تسلقات، وغنوريكم كيفاش غادي تصايبوا هاد المعقوده. العجيبه. خوت شوفوا تبارك الله داكشي طاب، وردوا لي يقولوا لي داكشي كي جا. انتوما شوفوا تبارك الله داكشي معسل، يا سلام. انتوما la dinde مع البصله داكشي. المهم الخوت، كي كتعرفوا البطاطا راه تسلقات وحكيناها. دابا غنوريكم الطريقة كيفاش تصايبوها باش تصدق لكم في الدار. اجيو معنا. المهم اول حاجه، هانتوما شفتوا البطاطا حكيناها، غنديروها هنا، بسم الله، بحال هكا. اول حاجة غنجيبو النشا، حيت راه ما بقاتش ليا بزاف. هذاك النهار صايبت بيانيت بحالها، بقى ليا واحد شوية اللي بقى ليا. تناخذ منها ديما 3 4، دابا خديت منها وحده. المهم هانتوما كديروا الذرة ديال النشا ضروري باش كتجي مقرمشه. كتجي مقرمشه، كتجي واعرة. المهم كنحتاجو 4 البيضات ضروري تا هما. بسم الله. بسم الله. نحضروا مع هذا ديال البيض اللي يطيح لكم تما، ردوا معاه البال، طيح لكم شي طرف مشى لكم كلشي. المهم دابا غادي نجيبو البزار، نديرو واحد شوية البزار، واحد قبيصه الملحة باش ما تجيكوش مالحة شوية، داكشي تيبقى الاختيار ديالكم. صافي. ودابا نحركو هادشي ديالنا مزيان. المهم كي كتشوفوا انا خلطنا هاد الخليط. المهم خليوه واحد شوية غير ما تجمع راسها مزيان، خليو البقله ديال الزيت تسخن حتى هي مزيان باش ما تلصقش لكم وتجي مزيانه. المهم نخليوه واحد شوية ونرجع لكم. المهم الاخوان كي كتشوفوا حنا دابا درنا، خلينا الزيت سخن. المهم دابا حنا صايبناها كي كتشوفوا، دابا نخليوها كطيب. هي هادي عرفتي راه كتجي واعرة، راه ثاني مرة انا كنصايبها. قربي لهم شوية باش يشوفوها. عرفتي راه كتجي محمرة ومقرمشه، عرفتي التحميره وهذاك البنه ديالها اللي كتكون فيها راه واش نقول لكم. انا كنتمنى حتى تجربوها وردوا عليا. عرفتي راه كتجي واحد البنه، راه درنا واحد الناريات جات واعرة ياك. المرة حنا راه درناها جات واعرة. هي خصكم تخليوها تحمر مزيان من الجناب، من الفوق ومن التحت ضروري. المهم الاخوان دابا كي كتشوفوا ان شاء الله، وفي الاخر غنوريكم كي غتجي هذاك الشيء غادي يجي مقرمش. باش كي قلت لكم حاولوا تكثروا حتى من النشا. الا كان عندكم الباكيه ديروا منها النص، حيت هي راه ما كيكونش فيها بزاف. ديري واحد النص، ديروا مع البيض، فهمتيني، ديروا جوج كاع. الا كنتو غديروا بطاطا بزاف ديروا غير جوج باش ما تلصقش لكم. ديروا جوج بيضات وخنشه ديال النشا النص ديالها والبزار والملحه، وخلطوا داكشي مزيان وديروا بيديكم ولا بالمعلقه، داكشي تيبقى الاختيار ديالكم. المهم حنا كي كتشوفوا دابا نخليوها طيب، وملي طيب ان شاء الله غنوريكم النتيجة ديال المعقوده ديالنا العجيبة. المهم كي كتعرفوا حنا درنا واحد العشاء متواضع، فهمتيني، ديال الناس الدراوش. وكي كتعرفوا هاد المعقوده اللي صيبت لكم العجيبة راه كتجي ناضيه، اقسم لكم بالله الا جربوها وغادي تعجبكم. راه عرفتي واحد البنه كتكون لداخل، و surtout الا درتو فيها الفرماج محكوك راه عرفتي كي كتجي من الداخل كتجي معلكه. المهم ما نطولش عليكم بزاف، نوريكم النتيجة ديال المعقوده ديالنا العجيبة. نتوما شوفوا لي الاخوان، شوفوا تبارك الله كي كتجي جات محمرة. عرفتي واحد البنه اش نقول لكم، راه يا سلام. دابا راه كتشوفوها بحال هكا كتهكروها، ولكن راه كلشي. على البنه، راه ماشي بالشكل تقولوا شو كي جات، راه خصكم تشوفوا البنه كي كتجي. راه واحد المذاق، راه قلت لكم ملي كديروا فيها هذا الفرماج الحمر محكوك راه كتجي ناضيه. وبالنسبة للطبيسيل ديالنا هو ديال la dinde، حتى هو كي كتشوفوا مع البصله داك الشيء ناضي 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 سوبر. غادي ندوقو غنقول لكم داك الشيء كي جا. انا غنقول لكم داك الشيء صراحه، ما غنكذب عليكم، ما غنقطع في المونتاج ما والو، داك الشيء اللي كاين غنقول لكم فين هي اللي بغيتو. المهم شوفوا هادي سخونه، هادشي كاين شي وحده باقي سخان. غنشوفوا هادي، هانتوما شوفوا، قرب عليهم شوفوا شوف شوف تبارك الله. راه اش نقول لكم، داك الشيء راه روعه، واقسم لك بالله راه عجبتني ودعاوت ثاني مرة، حتى انا المدام ديالي عجباتها وقالت لي ما ديرهاش لينا. ها انتم هادي في خاطر المتابعين. بسم الله. تتبنن مازال ما هبطاتش. الاولى، المرحلة الثانية واعرة واعرة. البنه والتقرميشه وداك الشيء يا سلام. ندوقو دابا الطبيسيل ديالنا حتى هو. بسم الله. ندير واحد، ها انتم هادي في خاطر المتابعين وخاطرنا واحد الحبيب تما. هذاك الشيء خاطر والطياب والعطريه كشتو اللي درت عرفتي راه جا ناضي. كنتمنى منكم تصيبوه هادي وتصيبوه هذا، راه هذاك الشيء واعر. هذا كي كتشوفو حنا عشانو صراحة الله. انا كنجي من الخدمة كنوجد هذا الشيء، حيت المدام ديالي راه حامله ما كتقدش تتحرك بزاف، وانا كنوجد لها العشاء وكنعاونها في الدار صراحة الله، ما نكذبش عليكم كنعاونها في الدار ضروري. المهم الاخوان كنتمنى هادشي اللي صايبنا ينال الاعجاب ديالكم وديروه وخليو لنا التعليقات ديالكم. وبالنسبة للخوت كنتمنى منكم الله يجازيكم بخير انكم تبارطاجيو الفيديوهات ديالنا، بغينا نوصلوا ان شاء الله ل1000 متابع. الله يجازيكم بخير لان التفاعل تيطيح بزاف. حنا راه كنديروا فيديوهات ديال الماكلة في الدار وكنديروا معاكم فلوكات بزنقه، يعني كنوريكم الاماكن اللي تمشيو ليها، البلايص اللي نقيين، البلايص اللي تمشيو ليها ديو وليداتكم يجلسوا فيها ويلعبوا. المهم حنا عندنا قناة ديال الاسرة، قناة اللي كتحترم الصغير والكبير، وقناة بامتياز. المهم ما تنساوناش بواحد اللايك ومتابعة، ودائما دائما تنقول لكم السلام عليكم.